السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في وصفة جديدة إن شاء الله في قناتنا. وصفات مجربة. اليوم غادي نحضروا كومير صغير بتي بان صغير ديال السميدة، كيجي رائع وبحال ديال الزنقة. غنحتاجو في المكونات، غنحتاجو 500 غرام ديال السميدة الرقيقة اولا سبيسيال. انا هنايا عندي درت غير الفينو سبيسيال، ما يعادل 3.5 كيسان بكاس العنبة. عندي هنايا 300 غرام ديال الفورص، ما يعادل 2 كيسان. معلقة ونص ديال الخميرة، معلقة ديال الزيت، معلقة صغيرة ديال الملحة، وجوج معالق ديال سنيدة، ومعلقة ديال الزبدة، ونصف لتر ديال الماء يكون دافي. بالنسبه للطريقه، غادي ناخذ الماء، نص لتر ديال الماء ديالنا، كنديروه في خلاط كهربائي وكنديروا السميده ديالتنا. كنخلطوه بمعلقه وكنطحنوه مزيان حتى كيولي داير الخيط. كيبقاو نخلطو مزيان حتى كتولي السميده ديالتنا دايره الخيط، كتجانس لينا مزيان. عاد ندوزو للمرحله المواليه ان شاء الله. هنا من بعد ما كنطحنوها مزيان حتى كتولي دايره الخيوط كما كتشوفوا، كتولي السميده ديالتنا دايره الخيوط. غادي نصبوها في واحد الاناء فاش غادي نجمعوا العجينه ونضيفوا باقي المكونات. وهنا من بعد ما كبينا الخليط ديال السميده والماء، دابا كنضيفوا الخميره، الملحه وسنيده، وغادي غنخليو الزيت والزبده هما المرحله الاخرى باش غادي ندلكو العجينه. وغادي نضيفو الدقيق ديالنا. غادي نجمعوا العجينه ديالتنا ومن بعد عاد كنضيفوا الزيت والزبده وكندلكوها مزيان. هنا من بعد ما كنجمع المكونات ديالي كنضيف دابا الزيت والمعلقه ديال الزبده، وغادي ندلك العجينه ديالتي مزيان. تقدروا تستعملوا اللي عنده العجانه، تقدر تدلكها بيديك. من بعد هنا بعد ما دلكنا العجينه ديالتنا مزيان حتى كتولي مدلوكه وتتجي على الشكل ديال العجينه ديال المسمن، غادي نغطيها. ما كتكون لا مرخوفه وما كتكونش مجموعه، ما كتكونش قاصحه زعما. غادي نغطيها بكيس بلاستيكي ونخليها حتى يضاعف الحجم ديالها، تخمر لينا مزيان، وندوزو للمرحله المواليه ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا من بعد ما خمرات لينا العجينه ديالتنا وتضاعف الحجم ديالها، دابا غادي نخرجوا من هذاك الهواء وغادي نشكلوها على كويرات. كما كتشوفوا نحاول نخرج منها داك الهواء، وغادي نبدا كنقطع على القياس اللي بغيت. دابا كما كتشوفوا نقطعوا العجينه ديالتنا. هنا من بعد ما شكلنا الكويرات ديالنا غادي نغطيوهم يرتاحوا واحد 5 دقائق، ومن بعد ندوزو نشكلوا الكوميرات ديالنا. وهنا من بعد ما ارتاحوا لينا الكويرات ديالنا، كناخذوا كره هكذا كنديروها في الماء وكنشفوا شويه بالزيت باش ما تشربش لينا بزاف ديال السميده، وكنبداو نشكلوا في الكوميره ديالنا هكذا، وكنبداو نقرصوا فيها. كنضغطوا عليها هكا بصبعنا مزيان باش مني تكون كتختمر ولا مني كتبدا تنفخ ما كتحلش.
ندير لها شويه السميده، وهكذا كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوا الكويرات ديالنا كاملين. وهنا من بعد ما خمر لينا الكومير ديالنا تاني، فاش شكلتو خليتو حتى غطيتو خليتو حتى خمر، غادي نرشو عليه شويه ديال السميده وغادي نفلحوه بموس وندخلو للفران. الفران اللي ديجا انا شعلتو غادي يكون سخون. دابا انا كنستعمل غير الفران ديال الغاز، هو اللي كنستعمل. النار تكون ما مجهداش وما ناقصاش، بين وبين. غادي ندخلوه نحطوه الفوق حتى كنشوفوا الكوميد ديالنا بدا كيتحمر شويه من التحت، عاد كنقصوا عليه الفران وكنهبطوه لتحت يتحمر. وهذه هي النتيجه النهائيه ديالنا. هذا هو الكومير ديالنا كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين ورائع. هانتوما وكيجي رطاب. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده في وصفات مجربه.